السلام عليكم حبابي، كيف دايرين؟ ان شاء الله تكونوا دائما بخير وعلى خير. كيف ما شفتوا معايا هنا درت واحد الجولة خفيفة ظريفة في الاكشن، شفت الجديد شنو جابوا هاد المرة هادي. كاين هاد الغريرفات هادوك فيهم ديال اللوينات زوينين، فيهم هاد ال bleu هذا وفيهم le rose. حاطين هاد القريعات حتى هما ديال الماء ولا ديال العصير اللي بغيتي تستعمليهم نتيا، حتى هما فيهم هاد الشكل هذا، فيهم هاد الزوقات جاو زوينين رائعين. 6 ديال الاورو كيديروا. وحاطين هاد les sous-tasses حتى هما كتشوفوا ب 99 سنت مع هاد الزليفات ديالهم حتى هما زويونين. وعندهم les plats ديالهم كبارين شي شوية ديال الماكلة كيف ما كتشوفوا 3 ديال الاورو تقريبا كيديروا. انا شديت فيهم في يديا، يعني عجبوني ال qualité ديالهم زوينة، باينين من داك المعينات اللي هما qualité وزوينين في الشكل ديالهم. هنا جايبين كذلك هاد الجبيبنات ديال الفران كيف ما كتشوفوا بالغطاطيات ديالهم كيديروا تقريبا واحد 9 الاورو، وهادو اللي بلا غطايه كيديروا 3 ديال الاورو، يعني الثمن جد مناسب. بالنسبة لهادوك ديال الغطايه زويونين، بعض المرات كنديروا فيهم الدجاج اللحم اي حاجة وكتخشي في الفران بلا يعني ما كديري لا كاغيط لا papier aluminium لا حتى شي حاجة. كاينين هاد الغريرفات هادو حتى هما زوينين ب6 ديال الاورو، هادو simples حتى هما زوينين غريرفات طوالين زوينين. كاينين هاد الجبيبنات حتى هما تالو لي انتبات كيديروا اورو 82. هاد الشكيلات حتى هما زوينين اورو 39. وهادو حتى هما هادو انا شاريهم في الدار ديالي زوينين، كتبقى دايرة فيهم اللويزات ولا الكريكعات واي حاجة كتبقى مغطيه ما كتقيسها لا حشرة لا حتى شي حاجة. هاد القريعات حتى هما الشكل ديالهم زوين وعندهم هاد الشكل ديال باش كيتسدوا، كيمكن لك ديري فيهم اي حاجة، يعني بحال شكل المعلبات ديري فيهم الحامض ال citron، ديري فيهم اي حاجة تبغي تخليها مخبعه. كذلك كاينين هاد الشلشن الصغيورين ولا هاد الزليفات الصغيورين كيمكن لك ديري فيهم الحامض الزيتون اي حاجة صغيرة كتحطيها فوق الطبلة، كيجيو الشكل ديالهم زويون وحليلو. كذلك عجبني هاد الجبانه هادي ولا هاد الشال هذا ديال السلطة، هانتوما كتشوفوا فيه اللوينات ال beige ال bleu ال gris زوينين ب6 الاورو تقريبا. ما نساوش هاد الشكل هذا ديال الشميعات، كنحطوا فيه الشميعات ديال الزاج، كذلك جا خفيف ظريف حتى famille جايبينهم، والثمن كذلك جد مناسب. تار لي الانتباه هاد الغريرفات هادو رخاصين بزاف كيديروا 2 الاورو، فيهم هاد ال bleu هذا وهاد الغطاطيات هما حليلوين هانتوما كتشوفوا، وفيهم حتى الباج اللوينات ديالهم يعني زوينين بزاف. ما نساوش هاد الصواني هادو معروفين عند اكشن، ما كايناش اللي ما خداتهاش لدارها. هاد السنوات اللي كانوا جابوهم اكشن كانوا كيديروا 21 الاورو تقريبا، دابا راه دايرين لهم 13.95، ويعني دائما كيجيبوهم ديال البراد والصينيه والبراد كيف ما كنعرفوا. كاينين هاد العلاقات اللون ديالهم زوين في الباج، كيفيهم حتى le noir. وهاد القليبات هما عجبوني زوينين. جايبين هاد les box هادو تحط فيهم les bijoux ديالك ولا اي حاجة بغيتي تخبيها فيهم ال gris زويونين. كذلك كاين حاطين هاد les box ديال كلينكس فين كنحطوا الكرتونه ديال كلينكس، فيها السقلي كيف ما كتشوفوا السقلي والمينيني. وكاينين هادو كذلك هاد العلاقات هادو فيهم هاد ال doré هذا وفي le noir كاينين حتى هما. انا يعجبني الشكل ديالهم قلت نصورهم علاش لا. كذلك كاين هاد الشبيكات هادو اللي كنغطيو بهم فوق الطبلة ولا في الكوزينة ديالنا، اي حاجة اللي ما كنبغيوش تقيسها، يعني كنعرفوا دابا فصل الربيع كيكون ناموس كيكون اي حاجة كتدخل من الشرجم كتغطي بها ما كتقيس الماكلة ديالك حتى شي حاجة. حنا ما نساوش ان كذلك حاطين هادشي دابا ديال الكغيل كيف ما كتشوفوا ديال الشراطي، الاثمنه جد مناسبة، كاين الاشكال والالوان، كاين كذلك المجمرات حاطينهم حتى هما ديال الحديد زوينين، كاين هاد الشبيكات هادو ديال الكغيل، حاطين كذلك الفاخر حتى هو كيتباع عندهم كيدير تقريبا واحد 3 اورو. هاد الشبيكات عجبوني صغارين تشوي فيهم الكفتة ولا الحوت ولا اي حاجة. كذلك عجبني هاد الكراسة والطبالي ديال الشراطين، الاثمنه كذلك ما بين 24 الاورو حتى ل 40 ديال الاورو، فيهم ال gris والكحل. انا حاولت هاد la vidéo هذا نصور اي حاجة ثارت لي انتباه واي حاجة بانت لي انها حاطينها جديده، لان تقريبا واحد الشهرين ما جيتش للاكشن. دابا كنشوف داكشي اللي بان لي حاليا ويعني حطيناه جديد. كاينين هاد المقلات حتى هما عجبوني اليديدات ديالهم ديال الخشب، وفيهم 24 سنتيمتر 28 ديال سنتيمتر، يعني جاوني دقيقلين زويونين في الشكل ديالهم. ما مجرباهمش ولكن كيبانوا زوينين، كيبانوا يعني ال qualité ديالهم كتبان زوينه. حاطين هاد l'ensemble كذلك ديال القطاعه مع هاد الماس هادو كيديروا تقريبا 8 ديال الاورو. اللي عجبني فيهم هو الثمن، لان بعض المرات كناخذوا غير القطاعه بوحدها ب 12 ديال الاورو ولا 13 الاورو. دابا يعني المجموعة كلها ب 8 ديال الاورو. وكاينه هاد المجموعة هادي حتى هي زوينة، فيها جوج ديال الماس زوينة حتى هي. هاد البلاطويات ديال البلاستيك كيف ما كتشوفوا خفافين في الهزة ديالهم، ولكن لا حطيتي شي حاجة فيهم ما كتزلقلكش منهم، واللوينات زوينين، اللون ديال الربيع هانتوما كتشوفوا، والثمن كذلك مناسب. كاينين هاد les box هادو ديال اللي كنديروا فيهم les sachets ديال القهوة وديال الاتاي حتى هما زوينين وكبارين، كيبانوا مربعين كبارين زويونين. شوية الثمن 9 الاورو فاصلة 95 تقريبا 10 الاورو، ولكن كبير كيبان يعني بالنسبة للثمن راه مناسب جدا. اكشن جايبين شحال من حاجة دابا حاليا زويونه يعني كتفيدك في الدار ديالك، منها مثلا هاد les box هادو هانتوما شفتوهم فيهم هاد الغطاطيات ديالهم باللوينات، فيهم هاد ال marron هذا وكاين ال bleu واقيلا ولا ال bleu ciel، عجبوني حتى هما زويونين وكبارين. وشفت بزاف د العيالات اللي شراوهم وخارجين بهم في الباب ديالهم عفوا، يعني كيهزوا بزاف ديال الحوايج. مثلا لا البلاكار ديالك عامر بالحوايج كيمكن لك ديري فيهم الحوايج ديال البرد ولا الحوايج ديال الصيف، تبدلي مرة هكا ومرة هكا، ولا ديري فيهم les jouets الحوايج اللي زايدين عندك في الدار ما عندكش فين تحطيهم كديرهم فيهم تهبطيهم la cave ديالك. يعني عجبوني انا بزاف، كبارين بزاف، وحتى الاثمنه ديالهم جد مناسبة. هنا كذلك حاطين هاد ال plaquettes ديال الشعر، كاين السيشوارات، كاين ال plaque، كاينه هاد المشطه هادي la marque واقيلا ال مكتوبة عليهم. المهم انا ما مجربهاش ولكن الثمن يعني جد مناسب. هاد السيشوارات حتى هما كاينين، هادو انا عندي في الدار مجرباهم زوينين. نجيو مرة اخرى هنا لهاد القراعي ديال الزاج ديال الماء هذا، يعني اللي حاطين هاد الاسبوع هذا بحال نقولوا الاشهار ديال هاد الاسبوع هذا، حاطين هاد البلاستيك هذا ديال الجراضي ولا ديال اللي كنخرجوا بحال دابا للطبيعة كنديو معنا كويسات ديال الميكاز، ليفات ديال الصالات، كلشي ديال البلاستيك اللي ما كيتهرسوا ما حتى شي حاجة. كذلك حاطين هاد المجموعة هادو اللويزات والكريكات، عفوا غير اللويزات يمكن هنا، ولي كاشيو حتى هو. هانتوما كتشوفوا كاين هاد الكيكات هادو الصغارين بحال ال muffin ال normal وديال الشوكولا حتى هما ب 99 سنت. هذا العرض ديال هاد الاسبوع هذا حطيناه يعني في الدخلة ديال اكشن، وتقريبا 500 ديال غرام في الباكيه. هنا كيف ما قلت لكم كاين الفاخر 3 اورو و 49، 3 كيلو كدير 3 اورو 49، الثمن جد مناسب. وهادو اللي معروفين كذلك ديال السولار ديال الجراضي كيف ما كتشوفوا، ولا البالكون كيمكن لكم كذلك تاخذوهم بالاثمنه ديالهم جد مناسبة. اختاروا لي الانتباه هاد الشميعات هادو بهاد الشكل هذا، فيه الوريضات ديال الربيع، الصفار، le rouge، اللوينات كاملين، اي لون يعجبك غادي تلقاه هنا. وهاد le rouge هذا حتى هو ب6 الاورو تقريبا. هادو الشميعات زوينين، حتى الريحة ديالهم شميتهم زوينين. وهنا كيف ما بينت لكم في الاول كاين هاد القريعه الطوالين، الغريرفه الطوالين زوينين حتى هما. ايوا جيت معكم على النهاية ديال هاد la vidéo هذا، كنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم. الا عندكم شي اسئلة، الا بغيتوا شي حاجة، الا بغيتوا ديروا شي commande هي فوق الراس والعين توصلكم حتى للمغرب في اي منطقة كنتوا ساكنين، توصلكم في الامان والضمان. شكرا لكم على المتابعة، كنتمنى نتلاقى معكم ان شاء الله في شي وقت زوين وفي شي فيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.